Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous avez bien compris les autres parties de cours optique géométrique. On commence aujourd'hui pour expliquer l'optique géométrique partie 8. Bon, on va faire des vidéos courtes, plus simples, parce que on عارفين ان les étudiants عليهم ضغوطات عليهم بزاف لي موديل كنحاولوا حتى حنا نديروا اكثر من جهدنا ان شاء الله باش نكملوا الموديلات باسكو الموديل كياخذ واحد الجهد كبير باش نقدروا نوصلوا الفكره. بالنسبه لشاك فيديو تلقاو لين دو شابيتر لين دو بي دي اف اسفل الفيديو اللي ليه علاقه بداك السيكونس. بون نبداو في هذه البارتي غادي نشرحوا لام فاس باراليل. إذا une lame à face parallèle est constituée par un milieu transparent et homogène limité par deux surfaces plans et parallèles. Bon, la lame à face parallèle, il y a deux plans comme ça, deux dioptres par exemple plan, ou qui sont parallèles entre eux, ou qui ont l'indice n, l'indice n, في le milieu كاين واحد l'indice n prime. ناخذ على سبيل المثال مثلا الا خدينا واحد باراليلوغرام واحد متوازي المستطيلات باراليلوغرام ديال مثلا نفترض من الزاج باراليلوغرام عنده واحد ليبيسور عنده واحد او وهاد الباراليلوغرام مثلا لحناه في واحد الماء اذا هنا كاين لو وهنا كاين فيغ وهنا كاين لو اذا هنا راه ولا عندي لا ما فاس باراليل باسكو عندي هنا واحد لا عندي هنا واحد لانديس هنا واحد لانديس لانديس اللي في الفوق ولانديس اللي في التحت كيتشابهوا. اذا في هذه الحاله كنقولوا عندنا غنطبقوا لي ريغل اللي كاينين في لا فاس باراليل. لا بليبار دو طون كيعتبروا ان هذاك ان اللي في الفوق و ان اللي في التحت كيكون ديال لو فيد. اذا في هذه الحاله ملي كيكون في لو فيد كيكون حنا عارفين ان لانديس يعني لانديس كيبدا من ان للفوق كما شفنا في بروميير بارتي ديال برينسيپ فوندامونتو دو دوبتيك جيوميتريك. على بركة الله on commence pour expliquer qu'est-ce qui se passe ملي كنديرو واحد الارسال ديال واحد الغايون ليمينو. اذا ملي كنرسل على واحد الغايون ليمينو كوم سا qu'est-ce qui se passe alors نقولو حنا عاود نسميو هاد النقطة مثلا اذا صيفط غايون. اذا حنا عارفين انه ملي كنصيفطو غايون في ديوبتر بلون خصنا نرسم لا نورمال. بون كنرسم نورمال بيان سيغ حنا نورمال كيترسم هكا حنا فقط كنديرو الشكل تقريبا. اذا هنا كتكون عندي واحد لونغل نكمل كتكون عندي واحد لونغل دانسيدونس نسميها اي. اذا اشنو كيطرا هاد الغايون كطرا لي ريفراكسيون. اذا حنا ما عارفينش كيفاش غادي تكون ديك لونغل يعني ديال ريفراكسيون واش غتكون كبر من اي ولا صغر من اي. حنا نفترض لو انه الى غادي من موان ريفرانجون بلو ريفرانجون ملي كيكون عندي بلو ريفرانجون هنا ديك لونغل اللي كتكون عندي كتكون صغيره على لونغل دانسيدونس باش تقدر تعقل عليها. وقت ما مشيتي لشي بلاصه لانديس ملي كيطلع الزاويه ديال لا ريفراكسيون كتهبط باش يكون عندي داك ليكيليبر ديال ان سينيس اي تيغال ان سينيس اي بريم. اذا في هذه الحاله مثلا نفترض هنا نسميوها اي بريم بويسك. اذا اي بريم يعني انا الا كنت غادي لواحد لانديس طالع اكيد الزاويه هتهبط. اذا الا كانت الزاويه هتهبط غادي تكون مثلا الا افترضنا هنا حنايا في هذا المثال نعتبر ان ان بريم سوبيريور ا ان. اذا في هذا المثال بلاص ما غتمشي هكا غتمشي قلب غنجي نقولو مثلا غتمشي هكا غيكون عندي واحد الغايون كوم سا. اذا غنسمي هاد الزاويه مثلا نسميوها اي بريم صايي. اذا في هاد الحاله اشنو كيطرا ليا هنا كتحقق ليا العلاقه ديال شنو ديال ان سينيس اي اتيغال ان بريم سينيس اي بريم ان بريم سينيس اي بريم صايي. اذا هنا ها الزاويه اي بريم غنكتبها بالكحل باش تبان لكم وها الزاويه. دابا عاوتاني شنو غيوقع هاد الغايون عاوتاني غيتلاقى مع ديوبتر اخر. اذا غيطرا ليه انكسار اخر ريفراكسيون عاوتاني. اذا في هاد الحاله اشنو كندير كنمشي نرسم لا نورمال هنا ملي كنرسم هاد لا نورمال ما شفتوش مزيان نرسمو حنا تقريبا هكا
اذا ملي كنرسم هاد لا نورمال، هاد الزاويه اي بريم اللي كاينه هنا راه هي اللي غادي تكون هنا حتى هنا غادي يكون عندي اي بريم. متفقين؟ اذا كنظن الشكل واضح. اذا ملي كتوصل هاد الشعاع اش كيطرا؟ كيطرا انكسار اخر. مزيان، هاد الانكسار اشنو غيخرج ليا؟ غتخرج ليا واحد الشعاع. حنا غاديين من بلي ريفرانجون موان ريفرانجون، اكيد هذيك الزاويه اللي غادي تخرج تكون كبر من اي بريم. شحال غادي تكون؟ غادي تكون هي اي. علاش؟ شوفوا معايا مزيان. الا انطلقت انا من هنا، النتيجه انه كنوصل لهنا. الا كانت ان سينيس اي كتساوي ان بريم سينيس اي بريم، الوغ حتى ان بريم سينيس اي بريم غتساوي ان سينيس اي. بويسك انا عندي هنا ان بريم وعندي اي بريم وغادي الان، اكيد الزاويه اللي خصها تخرج ليا ايكالا اي، كي بحال الزاويه اللي فاتت. وإلا خرجت ليا ايكالا اي، اذا بحال الا خصو يكونوا باغاليل بحال هكا، وكتخرج ليا واحد الغايون بهذا الشكل. هاد الزاويه هنا تكون اي. استنتجنا غير من هاد لي لوا دو ديكارت. الا كانت هنا ان سينيس اي كتساوي ان بريم سينيس اي بريم، اذا ان بريم سينيس اي بريم ولا غادي الان، اذا خصها تخرج ليا الزاويه بريم. مزيان. اذا في هاد الحاله هاني حصلت على الشكل ديالي النهائي اللي كتشوفوا قدامكم. اذا غنحاول نخدم بلي كولور شويه فاتحين باش فهاد التقطعات باش ما يديرونجيونيش. اذا كما كتشوفوا هاني حصلت على الشكل النهائي. اذا انا اشنو كنقلب؟ نسمي هاد النقطه مثلا جي. اذا هاد النقطه اللي طرا فيها هنا التقاطع نسميها كروند اي ماجيسكول، وهاد البلاصه هادي نسميها كروند جي. ونقولوا حنا مثلا هاد لا فاس باغاليل نسميو هذا ليبيسور نسميوه او مينيسكي. اش كنقلبوا نورمالمون حنايا في هاد لا فاس باغاليل؟ كنقلبوا على الديبلاسمون لاتيرال، سيتادير مثلا هاد الغايون. اذا غنرسمو مثلا، غندير ليه التمديد. هاد الغايون اللي جا هنا، ها هو هاد الغايون. هاد الغايون الا درت ليه التمديد كنقلب انا، وهذا ندير ليه التمديد حتى هو اللور. كنقلب انا بشحال تديبلاصا. حنا عارفين ان المسافه بين لا ديستونس اونتر دو دروات باغاليل هو بروجيكسيون اونتر او. اذا انا باش نلقى بشحال تديبلاصا هذا، اذا كنقلب على هاد المسافه هادي، هاد المسافه فوالا. اذا غنسميوها مثلا ها جي، نسميوها كا. اذا كتسمى الديبلاسمون لاتيرال. اذا في هاد الحاله هاد الغايون كان جا، ولكن ملي خرج تديبلاصا. دونك كيفاش انا غنلقى هاد الديبلاسمون هذا؟ مزيان. اذا باش نلقاوه غنخدمو بالتريونغل اي جي كا. مزيان. اذا اون كونسيدير سوا تريونغل اي جي كا. فوالا اي جي كا. مزيان. اذا الا انتبهتوا معايا مزيان، فهاد الزاويه اي ومن هنا حتى لهنا شحال غادي يكون؟ غادي يكون حتى هو اي زاويتان متقابلتان في الراس. اذا هنا الا جينا نناقشوا مسحنا هاد اي باش ما ديرونجيكمش، هنا خلاص كاينه زاويه قائمه. اذا هنا شحال غيكون؟ هاد البلاصه هادي غادي تكون اي موان اي بريم. بوركوا؟ باسكو هاد لي دو اونغل سون اوبوزي، يعني متقابلين بالراس. اذا من هنا حتى لهنا اي وهنا اي بريم. دونك من هنا هاد البلاصه هادي عقلوا عليها. اذا من كتيكال اي موان اي بريم. مزيان. اذا انا مثلا الا جيت نخدم انايا بسينيس، سينيس ديال هاد الزاويه، لاحظوا سينيس ديال اي موان اي بريم، ولا كاين اللي كيسموها في شي تمارين. علاش انا كنشرح لكم هكا؟ باش ما تبقاوش تحفظوا الحروف. كاين شي واحد كيشد لا الكور ديال الاستاذ الفلاني كيحفظ الكور بالحروف اللي عطاه داك الاستاذ الفلاني. كيمشي ليكزامان كيلقى حروف اخرين هو حافظها، الحروف ما حافظ علاقتها بالحروف، يعني ما حافظش لو سونس فيزيك ديالهم. هنا باش يوقع المشكل. كاين اساتذه مثلا كيسميوها هادي ار، كل واحد اش كيسميها. يعني هنا خصك تعرف، يعني هنا تعرف كيفاش كتعامل مع التمرين من حيث المبدا، ما تبقاش تحفظ غير لي ليتر كوم سا. اذا هنا سينيس اي موان سينيس اي بريم كتساوي الضلع المقابل على الوتر. الضلع المقابل هو الجيكا.
اذا ها هو الجيكا صافي مقسوم على الوتر. شنو هو الوتر هنا؟ هو اي جي مقسوم على اي جي. اذا في هذه الحاله الجيكا هو الديبلاسمون لاتيرال كتساوي ليا سينيس اي موان اي بريم فوا اي جي. ولكن غالبا هما في لي زيكزيرسيس ما هادش يقولوا لك اون فونكسيون دو اي جي بويسك اي جي ماشي شي حاجه باينه. يقدر يقول لك اون فونكسيون دو او. ها اذا الا قال لك اون فونكسيون دو او يعني حنا بغينا ليبيسور، بغينا نعرفوا ما علاقه الديبلاسمون ديال دوك لي دو غايون. واش كاينه شي دلاله بدلاله ليبيسور، يعني واش وقت ما تزاد ليبيسور كيتزادوا هذوك المسافه بيناتهم ولا كينقص. اذا في هذه الحاله باش نقدر انا نفك هاد اي جي غنخدم بهاد التريونغل هذا هو، ونخدمو مثلا بهذا. اذا نخدم بهذا، انا ندير ليه التخديش باش يبان لكم. اذا ها هو، اذا بغيت نفك انا اي جي مزيان اون فونكسيون دو او. ها اي جي ها او ها اي بريم. باش غنفكر نقدر نفكر بكوسينيس. اون كوا اون كوسينيس اي بريم. كوسينيس اي بريم ايكال كوا؟ ايكال اي جي اللي هي او ايكال باردون هاد القطعه الخضراء اللي هي او، هاد السيغمون فير اللي كيسيغنيفي او ايكال او سيغ الوتر. الوتر هو اي جي. اذا في هاد الحاله اشنو كيساوي ليا اي جي؟ اي جي كيساوي ليا او سيغ كوسينيس اي بريم. اذا جو بو رومبلاسي فاسيلمون اي جي باغ او سيغ كوسينيس اي بريم. اذا وكنحصل على العلاقه النهائيه ديالي اللي هي جيكا كتساوي ليا سينيس ديال اي موان اي بريم سيغ كوسينيس اي بريم فوا او فوا ليبيسور. اذا في هذه الحاله اذا هنا عندي العلاقه ديال ديبلاسمون لاتيرال افيك ديمونستراسيون. تو سامبلومون كنلاحظوا انه وقت ما تزاد ليا او، حيت او كاين في البسط، وقت ما تزاد ليا او كتزاد الجيكا. وقت ما كانت هاد لا لام غليظه، وقت ما هاد المسافه ما بين هاد الغايون وهاد الغايون هاد الديبلاسمون كيتزاد. اذا تو سامبلومون كاين شي وحدين كيديروا دي بيتيز كوم سا، كيمشي يقول ليه راسو يقسم هاد سينيس اي يدير سينيس اي موان سينيس اي بريم. هادي ما يمكنش تطبق فيها العلاقه. الا جيت تطبق فيها العلاقه خصك تطبق فيها العلاقه ديال سينيس ا موان بي ايتيغال كوسينيس ا سينيس بي اكسيتيرا. داكشي الكور ديال كالكول تريغونوميتريك ديال سي، يعني خصك ترجع لهم الا بغيتي تفك هاد سينيس اي موان سينيس اي موان اي بريم وتبسطها اكثر. إذا j'espère que vous avez bien compris la première partie de l'emphase parallèle. On passe maintenant pour voir l'image d'un point بالنسبة للمفاصة parallèle ونشوفوا عاوتاني d'autres relations تسناونا. On passe maintenant pour chercher l'image اللي كتكونها ليا هاد l'emphase parallèle. إذا باش نقدروا نلقاو l'image انا قررت نخدم بهاد ليكزومبل اللي فيه ان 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 دو ان ان. سيتادير ما بغيتش نشرح لكم بداك ليكزومبل اللي فيه واحد ان واحد باش يكون عندكم واحد ليكزومبل اللي هو شامل. يعني ديك الساعات وقت ما بغيتي تجي كدير ابليكاسيون نيميريك وكتعوض بالانديس، لانه البليبار ديال لي كور ديال لوبتيك كنلقاو كيشرحوا ديال لا مافاس باراليل ملي كيكون هنا ان ان. اذا هذا ماشي، هذه هي الحاله خاصه ما مضموناش انها هي اللي غادي تجي في لي بروف. اذا هنا غنعتبروا واحد لاكس اوبتيك بحال هكا. اذا نقدروا نعتبروا لاكس اوبتيك تو سامبلومون بيربونديكولير، كيكون بيربونديكولير على الديوبتر. جبتو شويه في الجنب باش يبان لينا. ثم غنعتبر انه هنايا غنسميه اش 1 وفي هاد النقطه هادي غنسميها اش 2 بويسك هاد لي زانديس هادو باينين. ثم غنعتبر انه عندي واحد لوبجي نجيبوه مثلا هنا لوبجي ا. اذا هاد لوبجي ا بيان سور هو بالنسبه للوبتيك جيوميتريك كنعتبروا واحد البوان ليمينو كتصيفط بليزيور غايون اللي كيكونوا هما ريكتيلين، ولكن حنا كنعتبروا واحد الغايون نقدروا نعتبروه بحال هذا الشكل هذا. اذا بيان سور هاد الغايون كنطبقوا فيه داكشي اللي شفنا بروميير بارتي ديال الفيديو اللي هو كنديرو يعني لا نورمال. غنعتبر هنا انه عندي هنا لونغل اي، وطبعا
غادي يخرج ليا واحد لو غايون كوم سا، غنسميه هنايا اي بريم، وكاين اللي كيخدم بإق. اذا بيان سور الا بغيت انايا ليماج اش كندير برولونجمون، قلنا حنا الا كان لوبجي ريال في الديوبتر كتكون ليماج فيرتيال، اذا كنديرو برولونجمون. اذا كنقولوا ليماج غنسميها باغ اكزومبل نسميوها ا. اذا عقلوا عليها مزيان ان ا هو اوبجي داز يعني عبر ديوبتر دي 1 وعطاني واحد ليماج ا 1. فوالا كوم فو فوايي ايسي. هاد ليماج اللي هي ا 1 اللي هي ايماج اصلا فيرتيال هتولي عاوتاني اوبجي بالنسبه لديوبتر دي 2 اللي هو هذا. اذا مادام هو هيكون اوبجي غادي نعاودو نطبقو نفس داكشي اللي شفنا في بروميير بارتي، يعني كنرسم لا نورمال وكيخرج ليا واحد الغايون اللي هيكون بيان سور باراليل، نطابلو بحال هكا صافي. اذا بيان سور هنا غادي يكون عندي اي بريم وهنا غادي يكون عندي اي. اذا اي طبعا غادي نحصل على واحد ليماج اللي غندير ليها برولونجمون. اذا وكنحصل على واحد ليماج غنسميها ا بريم. اذا ا1 كيمر عبر ديوبتر دي 2 باش نحصلوا على ليماج ا2 صافي. اذا بالنسبه هذا هو تكنيك باش كيمر فاس لام فاس باراليل عبر ديوبتر كنحصلوا اوبجي كيعطي ليماج كيولي اوبجي ديال الديوبتر الثاني، وها هي غادا حتى كتلقى ليماج فينا. اش بغينا نبينو هنا؟ بغينا حنا نشوفو هاد ا يعني بغينا نشوفو حنايا لوبجي الاولاني اللي وليماج الثانيه نسميوها ا بريم مثلا، ما باش نسميها ا2 اذا نسميها ا بريم. اذا حنا بغينا نعرفو هاد ليماج ا بريم يعني التعبير ديالها اون فونكسيون دو او، واش كاينه شي علاقه بينها وبين او ولا لا؟ باش نقدروا نجاوبوا على هذا السؤال يعني خصنا نخدم بزاف ديال لي غولاسيون. اول غولاسيون هي نقدر نشد هاد ا بريم ونطبق فيها سكون ابيل غولاسيون دو شار. اذا في هذه الحاله غادي ندخل انايا ا وندير هنايا اش 1 بليس اش 1 اش 2 بليس اش 2 ا بريم. هادشي شفناه في ميزير الجبريك انه كيبحال لي فيكتور نقدر نخدم به. هادشي اللي نقدر نخدم به زعما بهاد التكنيك ديال غولاسيون دو شار، غير هو ماشي بحال فيكتور كيعطي رقم. بالنسبه للميزير الجبريك نقدروا نقولوا ايكال موان 6 سنتيمتر ايكال موان 17 الى اخره. المهم يعني انها ديستونس يمكن تكون نيجاتيف يمكن تكون بوزيتيف حسب السونس اللي خديناه هنايا ديال الموجب والسالب. اذا حنا نقدروا نقولوا ان اش 1 اش 2 باينه ها هي بانت، بقات لينا غير اش 1 اش 2 ا بريم. اذا هنا باش نقدروا نعرفوا اشنا هي اش 1 و اش 2 ا بريم غنطبقوا سكون ابيل غولاسيون دو كونجيغيزون في الديوبتر الاول، غولاسيون دو كونجيغيزون في الديوبتر الثاني. نمشيو في غولاسيون بور ديوبتر دي 1. بور دي 1 حنا شفنا انه لوبجي هو ا ولانديس الاولاني هو ان ان. اذا هادي نقولوا شنو؟ هادي نقولوا ان ان على اش ا نخدموا ب اش ان ا موان شنو هي ليماج يعني جايه من لانديس ديال ان 2 على اش ان ا 1 ايكال 0 ou bien ان ان اش ان ايكال ان 2 اش ان ا 1. اذا حنا اش كنقلبوا على ا اش ان سيتادير هذا. اذا في هذه الحاله شنو غادي ندير انايا؟ غادي ندير تو سامبلومون ان ان سور اش ان ا ايكال ان 2 سور اش ان ا 1. كتجي ساهله ملي كناخذ هنا واحد ان واحد كندير هنا واحد كنلقى النتيجه ديريكت، ولكن انا بغيت نحطها لكم اون جينيرال باش تقدروا تعرفوها. اذا اش كنقلب انا؟ كنقلب على اش ان ا باش نرومبلاسيها. اذا في هذه الحاله غادي نقولوا ان اش ان ا سور ان ايكال اش ان ا 1 سور ان 2 يعني ان ان 2 قلبتها باش تجي ساهله. اذا تو سامبلومون ان ان نقدر نمسحها هنا ونجيبها هنا.
اذا هادي تولي لي ان ان على هادي على هادي. وملي كتكون ان ايكال ان كنكتبو ديريكت اش ان تيكال اش ان سيغ ان دو. اذا ها حنا فكينا بالنسبه لديوبتر دي ان. ندوزو دابا ديوبتر بور ديوبتر دي دو. بور ديوبتر دي دو بور دي دو لا ميم شوز ايسي. هنايا عندي كنبدا بان دو هي الاولى. لوبجي ديالي هو A1. إذا اش غادي نقول؟ غادي نقول وخدام على H2. دونك غادي نقول H2A1 موان N2 سيغ H2 كوا H2A بريم اللي هي ليماج فينال إيكال زيرو. لا ميم شوز كنخدمو باش نلقاو عاوتاني H2A بريم إيكال كومبيان. إذا في هاد الحال باردون هنا خصني ندير إن ان استسمح باسكو صافي. اذا خرجنا عاوتاني الان ان. اذا لا ميم شوز ايسي كنقلب على اش 2 ابريم. اذا نقدر انايا نقول ان اش 2 ابريم سيغ ان ان اتيكال اش 2 ا 1 سيغ ان 2. مزيان. اذا اش كنقلب انا على اش 2 ابريم. اذا غنمسح هاد ان ان ونجيبها هنا. مزيان. اذا هاني لقيت كلشي المفاتيح بانوا ليا هنا وهنايا. اذا il reste seulement à remplacer في première relation. اذا نشوفوا واش كيبان هنا. اذا نمسح هنايا ويلا بروس. اذا صافي الشكل كنظن انه خديتو عليه فكره. غنمسح باش نستغل المساحه في الديمونطراسيون. الا مسحت شي حاجه غيتخطا عليا حبل الافكار ديالي. اذا في هذه الحاله غنرجع على ا بريم. اشنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا اش ان. حنا عندي هنايا اش ان ا، يعني انه الا قلبت هنايا خصني نقلب هنا. عندي اش ان الا قلبت هذه نقلب هذه. اذا ماشي مشكل، حنا مقلوبه عندنا هنا نقلبوا هذه. اذا غادي تعطيني ان اش ان مضروبة في ان ان ديفيزي سيغ ان دو بليس اش ان ا دو اللي هي ليبيسور هادي باينة بليس اش دو ا بريم اللي هي اش دو ا ان على ان دو ان ان. مزيان. اذا اشنو غادي ندير؟ غنخدم انا على هاد الجوج ياك. غنعمل بان ان باش نشوف اشنو غيخرج ليا. غنعزل ديك اش ان اش دو في الجنب زائد غادي تخرج ليا هنا ان دو ونعمل بان ان في الفوق. غادي تخرج ليا ا ان ا اش ان بليس اش دو ا ان. اذا ايكال اش ان اش دو بليس هنا عندنا غولاسيون دوشال. اذا الا جبت هادي غادي تعطيني اش دو اش ان. اذا غادي تعطيني ان ان H2 H1 عند N2 طلع على الفوق سيغ N2. باينه هادشي حساب كالكيل بالانس تو سامبلومون. سي كالكيل ديال ليسي تو سامبلومون. ما كاينش هنا شي اعجاز ولا شي انجاز. هنا تو سامبلومون كنعطيكم لي زاستيس باش تتبعوا اليوم. باش اهم حاجه انك تسد الغولاسيون ماشي تحفظ الحروفه كما. اذا انا ضد ديال الفكره ديال الناس اللي كيكتبوا ديك لي غولاسيون وسط المستطيل هكا زعما راني ضابط. كيمشي حتى ليكزامان كيبانوا ليه حروف اخرين كيتخربقوا ليه كاع المسائل اللي عارف. اذا تو سامبلومون داكشي علاش حتى انا فاش بغيت نخدم ما بغيتش نخدم على ديك لا فاس لا ما فاس باراليل اللي كتكون فيها ان بغيتكم تخدموا بهذه اون جينيرال. اذا اش ان اش 2 نقدر هنا باش يتقلبوا ليا هادو باش يكونوا كي بحال ندير موان. اذا اش ان اش 2 موان ان ان سيغ ان 2 اش ان اش 2. نعملوا H1 H. إذا H1 H2 هي l'épaisseur. إذا l'épaisseur E est égale 1 sur moins N1 sur N2. صافي. إذا هاني لقيت الغولاسيون ديال A بريم اون فونكسيون دو l'épaisseur. ديك الساعات إلا عندك لانديس الأولاني ديك واحد ملي كتكون عندك واحد هنا وواحد هنا و ان في الوسط vous pouvez remplacer N1 par 1 et remplacer N2 par N باش تلقاو الغولاسيون ديال A بريم تيقال واحد ناقص واحد على ان. اذا هاد الغولاسيون اش كتعني ليا؟ كتعني ليا انه وقت ما تزاد ليبيسور حتى المسافه ما بين لوبجي و ليماج فينال كتبدل.
كنظن انه واضح هادشي كله، كيبان مزيان كيبان. اذا جيسبر كو vous avez bien compris le cours. le cours très simple. نتمنى احبتي في الله انني نكون كنفيدكم، دعواتكم لنا بالخير. هادشي اللي كنتسنى. الشابيتر غتلقى اللين اسفل الفيديو. البي دي اف كنعاون بها بالشرح، يعني ها انت كتلقى بي دي اف بوتيت غادي تلقى في لي بي دي اف دي غولاسيون ني با ديمونطري، ما نديمونطريهمش، انا كنديمونطريهم باش يكون تكامل ما بين الفيديو والبي دي اف اللي كنخليه في تحت نجوم انفياء. تهلاو ليا، ما تنساوش التعليقات ديالكم وبارطاجيو الفيديو مع حبابكم في الجروبات ديالكم. السلام عليكم.